وهلا والله يا احلى حبايب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم مثل ما كنتوا عارفين تحت بالعنوان رح اخذكم جولة بحديقة المزرعة. رح نروح ونتعرف عليها انا وانتم. انا اول مرة قبل فيها الحديقة، حابب نتعرف عليها مع بعض. بس قبل ما نشوف الفيديو حط لايك واشترك بالقناة وفعل الجرس. واذا كنت انت مغترب من برات البلد وقاعد برات سوريا اكتب لي تحت بالتعليقات من وين عم تشوف الفيديو، ولا تكتبوا لي تحت بالتعليقات كومنت حلو مثلك. وهلا خلينا نبلش بالفيديو. خلونا نبلش هلا بهالجولة. وهلا خلوني اخذكم على قسم الالعاب اللي بالحديقة، القسم المحبوب كتير عند العالم او عند الاطفال حتى عند الكبار كمان. رح نروح نشوفهم وخليكم مع الفيديو. شوفوا انا وين صرت، قسم الالعاب. بس كتير في عالم كبار قاعدة، ما عم نحن نصور، خايف من ردة افعال العالم لانه ما بعرف هذا الشيء اذا هن بحبوه ولا لا. هلا خلصنا من الجولة تبع الحديقة ورح نطلع نروح على الشام، نشوف أجواء الشام، نعمل جولة بالشام، نشوف لوين بدنا نروح، لوين رح أقدر آخذكم، ورح نشوف الأجواء كاملة. رح نروح على الحمرا ورح نروح على الشعلان ورح نروح على كذا أبنة، نصوركم الأجواء هنيك، نختم الفيديو هنيك. وبس خلوكم مع الفيديو. وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسى تحط لايك، تشترك بالقناة وتفعل الجرس. نشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. سلام.